درسنا اليوم عن الرسائل، وبعنوان رسالة من جبران إلى مي زيادة. نبدأ بالقراءة. رجعت اليوم من سفرة مستطيلة إلى البرية. فكر نزلها حدا من على الانترنت، من ال Google Play، نزلوا مفكرة غير هيدي، بخليك تكتب البرنامج على الموبايل وتحفظه بالاسم اللي بدك اياه مع لاحقة نقطة HTML، وبترجع عادي بيتحول شكل الملف لصفحة انترنت، بتفوت تشوف التنفيذ. لا بس هلا هون اذا بعد ال title بدي اركب شيء هون. هذا العنوان الصفحة اللي نحن عمالين نصممها. أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، وطلح منضود، وظل ممدود. مثل ما كنتم شايفين طلابنا الاعزاء عم ندرس خريطة اسيا السياسية لهذا اليوم، مثل ما شايفين على الخريطة وضعنا على اللوح الخريطة السياسية للقارة الافريقية، هلا بدنا نحط الدول الاهم، الدول الموجودة بالقاره الافريقية. مين بيعرف شو اهم من اهم الدول الموجودة بهذه القارة؟ هون مصر. مصر، اذا نرى مصر موقعة على الخريطة العالمين بهذه النقطة، غيره السودان. السودان. Strawberry. مين بيحب strawberry يعني؟ Okay. What is this? مش straw, strawberry. يحيى، what are the properties of parallelogram؟ تفضل. Two opposite sides are equals. Each two opposite sides are parallel lines. Each two opposite sides are equal. Each two opposite sides are parallel.